السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات المهاجرين المقيمين بالولايات المتحدة والذين لديهم تساؤل عن أسباب رفض فيزا لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للتساؤل المطروح عن المسببات أو أسباب رفض فيزا لم شمل عائلي إلى أمريكا، أولا قبل أن نجيب على هذه النقاط نوضح بأنه لم الشمل العائلي هو عبارة عن تقديم ملف أو معاملة لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية، بالطبع من طرف المهاجر المقيم بالولايات المتحدة بإقامة قانونية، سواء لديه الجرين كارد أو أنه حاصل على الجنسية الأمريكية. والتقديم سبق أننا قد وضحناه يعني عبر القناة، ممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذه البرامج وسوف تستفيدون أكثر وأكثر. وللتأكيد بالنسبة لم الشمل العائلي يعني أفراد محسوبين من العائلة فقط، من ضمنهم الدائرة الأولى والدائرة الثانية، وسوف نسميهم لكم لكي تتضح لكم الصورة أكثر وأكثر: الزوجة أو الزوج، الأبناء، الوالدين والإخوة. كل فرد من هؤلاء في حالة لديه الإقامة الدائمة وحاصل على الجنسية الأمريكية أو الجرين كارد ممكن أن يقوم بالتقديم لأهله، سواء الزوجة للزوج أو العكس الزوج للزوجة. وكذلك ممكن التقديم للأبناء، كذلك ممكن للأبناء أن يقوموا بلم شمل آبائهم، ممكن لم شمل الإخوة، ممكن لم شمل الوالدين. كل هؤلاء الأشخاص من العائلة أي الدائرة الأولى والدائرة الثانية المحسوبين في حالة توفقوا وحصلوا على الفيزا وهاجروا بسلام إلى الولايات المتحدة وتوفرت فيهم شروط التقديم لعائلتهم، هنا يخول لهم قانون الهجرة الأمريكي التقديم لأهلهم فقط. ذكرنا للتأكيد من جديد الدائرة الأولى والدائرة الثانية، ولا يمكن تجاوز هذا الإطار، أي الزوج والزوجة والأبناء والوالدين والإخوة. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. وللتأكيد بدون زيد أو نقص، بالطبع لا يمكننا أن نقوم بلم شمل المقربين الذين هم خارج يعني الدائرة الأولى والثانية. لكي ننتقل إلى المهم بالنسبة للأسباب التي تعيق وتسبب رفض الفيزا للشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة، هنا نؤكد أن المشكل الذي يسبب رفض الفيزا هو عائد أو راجع للمهاجر الذي هو مقيم بالولايات المتحدة وقدم للشخص المراد لم شمله، سواء زوجة أو زوج أو أبناء، والدين، إخوة. في الغالب المهاجر الذي هو في أمريكا والذي قدم لأهله ممكن أننا سوف نجد مكامن الخطأ عنده بالولايات المتحدة، وسوف نذكر لكم هذا وسوف نوضح لكم هذا بعد قليل. وكذلك هناك مشكل وسبب آخر قد يعيق ويشكل مشكل في عدم حصول الشخص المراد لم شمله، وهو أن هذا الشخص من العائلة المعني بلم شمله لديه معوقات تعرقل له مسار حصوله على الفيزا، وسوف نذكرها لكم كذلك بعد قليل. إذن للتأكيد ننصح الذي سوف يقدم لأهله على لم الشمل إلى أمريكا أن يدرس المطلوب منه قبل التقديم لعائلته، أي يعرف ما له وما عليه من مؤهلات وشروط مطلوبة منه إذا أراد التقديم على الطلب، لكي لا يجد مشكل أو عرقلة فيما يتعلق بتقديم الطلب لدى دوائر الهجرة، وكذلك لكي لا ترفض الفيزا للشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة. ونؤكد كلما ضبطنا أوراقنا وعرفنا المجريات التي تتبع ملف التقديم فإن شاء الله ممكن أنه الأمور تمر بخير وسلام مرور الكرام، وممكن أنه ظروف معاملة لم شمل العائلي تنجح
100%. وبالنسبة للتقديم، بالطبع تقديم ملف لم الشمل العائلي يتم بالولايات المتحدة، وهناك وثائق أو أوراق تطلب من الشخص المعني بالتقديم، أي المهاجر المقيم سواء بالجرين كارد أو الجنسية الأمريكية، إذا أراد أن يقوم بلم شمل أهله. وبالطبع سوف نوضح لكم في برنامج سابق عن كيفية تقديم ملف طلب لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن ننتقل إلى أسباب رفض فيزا لم شمل عائلي، وسوف نذكر منها المهم. نبدأ بالذي يعتبر السبب الرئيسي لرفض فيزا لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة، وهو عدم القدرة أو الاستطاعة لتكفل الشخص المراد لم شمله، سواء أنه نجد المهاجر أصلا غير قادر على إعانة نفسه، فكيف ممكنه أن يقوم بإعانة شخص مراد لم شمله من عائلته؟ وممكن في حالة أنه ليس لديه القدرة أن يستعين بسبونسر إن استطاع. أما في حالة رأى ضابط الهجرة بأنه هذا المهاجر المقدم للطلب ليس لديه ما يثبت التكفل بالشخص المراد لم شمله إلى أمريكا، فسوف ترفض له الفيزا بدون نقاش. إذن وضحنا لكم السبب الأول الرئيسي لرفض فيزا لم الشمل في حالة عدم الاستطاعة أو القدرة بالطبع بالتكفل بالشخص المراد لم شمله من العائلة. ننتقل إلى السبب الثاني الذي يسبب الرفض بالنسبة للشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة، وهو أن المهاجر المقيم بالولايات المتحدة يقدم الطلب مملوء بالكذب والتزوير والتدليس. هذا يسبب رفض الفيزا، أي أنه المهاجر يقوم بتقديم بيانات مغلوطة كاذبة تستوجب من ضابط الهجرة يوم الموعد والمقابلة يرفض الفيزا بدون نقاش. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا أردنا أن نقوم بتقديم طلبنا لدى دوائر الهجرة، لازم أننا نصدق في كل شيء. عندما نقدم طلبنا لدى دوائر الهجرة لازم أن نجد هذا الطلب ليس به وثائق مزورة، ليس به كذب، ليس به تدليس. هذا بالطبع لكي تمر الأمور بخير وسلام، ولكي يتحصل الشخص المراد لم شمله من عائلتنا بخير وسلام بدون رفض الفيزا له. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. أنتقل إلى السبب الثالث. بالنسبة للسبب الثالث كذلك ممكن أنه يسبب رفض الفيزا، وهو عندما نجد بأن وضعية الملف هي غير منظمة، نجد بأنه العديد من الوثائق المطلوبة غير موجودة، وبالطبع لا يستطيع المهاجر الإدلاء بها، وهي مطلوبة منه أصلا في قانون لم شمل العائلي. هنا سوف ترفض الفيزا بسبب أن ليس هناك من وثائق تثبت بأن هذا الملف يستحق صاحبه الحصول على الفيزا، وبالطبع يوم الموعد والمقابلة سوف ترفض الفيزا للمعني بالأمر. أتمنى أن تكون هذه النقطة كذلك واضحة. ننتقل إلى سبب آخر كذلك يسبب الرفض للشخص المعني مراد لم شمله إلى الولايات المتحدة، في حالة أننا وجدنا في الملف مشاكل حبسية أو جنائية. ممكن أن هذا الشخص سواء المهاجر أو الشخص الذي هو مراد لم شمله إلى الولايات المتحدة قد خلق قانونا سواء في بلده الأم أو في بلد خارج بلده الأم. بالطبع بالنسبة لهذه الخروقات القانونية ممكن أنها نجدها كحكم سجنا أو أنواع متنوعة من الخروقات القانونية. هذا كذلك يسبب الرفض، إلا في حالات أنه وجدت أن هذا الشخص قد تحصل على ما يثبت بأن سجله الجنائي أو العدلي قد تم حكمه في الأخير من طرف المحكمة بتمريره إلى سجل نظيف ليس به مشكل. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن المشاكل التي تتعلق بخروقات قانونية ممكن
كذلك أنها تشكل مشكلا يوم الموعد والمقابلة. بالطبع ممكن أنها تسبب الرفض، وبالطبع المحكمة هي التي سوف تشهد هل هذا الشخص سجله الجنائي نظيف أم غير نظيف. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقطة واضحة. ننتقل إلى سبب آخر كذلك يسبب الرفض للفيزا في حالة أنه وجد الشخص المراد لم شمله إلى أمريكا بعيد كل البعد من الدائرة المحسوبة قانونيا للم الشمل العائلي، أي أنه خارج إطار قانون لم شمل الدائرة الأولى والدائرة الثانية. ففي هذه الحالة فإن وجدت الصلة العائلية هي غير مشمولة للم الشمل، بالطبع سوف ترفض له الفيزا لهذا الشخص المقرب من العائلة وهو خارج إطار الدائرة الأولى والثانية السالف ذكرها سابقا في بداية الفيديو، لأننا وضحنا من الذين تشملهم يعني التقديم أو تقديم لهم لدى دوائر الهجرة للم الشمل هم الزوجة أو الزوج، الأبناء، الوالدين، الإخوة. وبالنسبة لأبناء الأعمام أو أبناء الخالات، العم، العمة، الخالة، الخال إلى غير ذلك، فهم غير مشمولين بلم شملهم إلى الولايات المتحدة الأمريكية، فقط هم يقومون بلم شمل يعني المقربين منهم كذلك الدائرة الأولى والدائرة الثانية. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقطة واضحة. ننتقل إلى سبب آخر كذلك ممكن أنه يسبب الرفض يوم الموعد والمقابلة، وهو في حالة وجود خرق قانون هجرة سابق بالولايات المتحدة الأمريكية، بالطبع من طرف الشخص الذي هو مقيم والذي قدم لأهله، أي أنه لم يحترم فيزا دخول سابقا إلى أمريكا إلى غير ذلك. وكذلك نفس الشيء في حالة وجدنا بأنه الشخص المراد لم شمله من العائلة لديه نفس المشكل، خرق قانون هجرة سواء للدخول إلى أمريكا أو مثلا قام بخرق قانون هجرة في بلد خارج بلده الأم. هنا بالطبع يوم الموعد والمقابلة سوف ترفض له الفيزا. إذن هنا نؤكد على خروقات قانونية تتعلق بالهجرة إلى أي بلد كيفما كان. ففي حالة أنه وجدنا مشكل بالطبع ممكن أنه ترفض الفيزا للشخص المعني بلم الشمل. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقطة واضحة. ننتقل إلى السبب الآخر الذي يسبب الرفض للفيزا، وهو عندما نجد بأنه المقدم له مثلا الشخص الذي هو من العائلة يوم الموعد والمقابلة بالطبع سوف يرفق معه الملف الطبي إلى السفارة الأمريكية. عندما يجد ضابط الهجرة أن هذا الشخص المعني بملفه لديه مشكل صحي ظاهر في الملف الطبي، فقد يسبب الرفض لا محالة، وهذا يظهر في نتائج الفحوصات الطبية والتحاليل التي يقوم بها يعني الشخص المعني بالأمر عند الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية. ونلخص لكم هذا. مثلا نجد أن هذا الشخص حامل لمرض ممنوع من الدخول إلى أمريكا، هذا كذلك يسبب مشكل في عدم الحصول على الفيزا. إذن هنا قدمنا لكم الأسباب المهمة التي هي ترفض بها الفيزا 100% يوم الموعد والمقابلة لمن بالطبع بالنسبة للذين مراد لم شملهم إلى الولايات المتحدة الأمريكية كدائرة أولى ودائرة ثانية وهم مقربين من العائلة. أتمنى أن تكون هذه النقاط التي وضحناها لكم، وإن شاء الله أعدكم بأنني سوف أقوم بتنزيل حلقات وحلقات عن خفايا يعني لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية حلقة بحلقة لكي تستفيدوا أكثر وأكثر. وفي حالة أنه لديكم يعني أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا.
وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.